اتمنى اني ما اكون لاعب كرة قدم اذا بواجه منتخب المغرب. يا اخي عادي، خلهم يتنفسوا، خله يطلع بالكرة شوي. ما نديرو والو، ما نديرو والو. ولا كامب نو. ويلي، قالوا هاتوا المغرب، جوج القوم قالوا هاتوا المغرب. السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم، معكم انس الحياة في فيديو جديد. ولكن شو الحطه، ولكن عندي لكم لاش بغيت نوريكم الحطه قبل ما نبدا الفيديو، نوريكم الحطه بعدا. قول لي كي جاني بلا كذوب، بلا كذوب، قول لي كي جاني. ها انتم شوف بعدا ال design capuche. انا بعدا تيحمقني الحمر، شي حاجة سميتها الحمر كتحمقني. ها شوف فين هي، شوف بعدا فين حاطين اللعيبة. المغرب غادي مادام مدرقنا صاحبي. انت المايكا بطل المايكا صاحبي، بلاش نبطل المايكا. الاخوان خليكم معانا، ها المايكا بطل تحت. ولكن الواعره شنو هي؟ كي غادي ندير بحال هكا، بحال هكا، هاكا وشوف. ها اللحيه بلاش اللحية حاضر. والله الا عجبني واحد الدري صايبونا، شكرا ليه. قبل ما نبداو عاوتاني نسولكم الناس اللي تفرجوا في ال terrain، والناس اللي تفرجوا في القهاوي، والناس اللي تفرجوا في ديورهم، كتبوا لي في les commentaires اللي تفرج في شي بلاصة يكتبها. المهم انا راه تفرج في القهوة. الحطه هي وال ticket فين هي؟ ال ticket يا اخي قال لك 1100، 1200، 3000 درهم، 4000 درهم، 8000 درهم وصلات. حتى شي الحماقة يا صاحبي، الناس ما مشاوش. تصور معايا ال terrain خاوي، ال terrain خاوي بسبب من؟ الشناقه. الشناقه كاين حتى في ال ticket، الشناقه كاين في الحواله، الشناقه كاينين في الخضرة، الشناقه وفي الشناقه فين ما مشيتي كاين في الطوموبيلات. ما يمكنش اصاحبي هاد البشر هذا، والله ما يمكن. شوفوا الله ياخذ فيكم الحق يا اصحاب ال marché noir، الله ياخذ في باباكم الحق. شوفوا عباد الله، افتتاح ديال كاس افريقيا في المغرب وال terrain خاوي، شو ما بقى 10 دقائق قبل ما يبدا الماتش. شو؟ شوفوا ال terrain خاوي، الله ياخذ فيكم الحق يا اصحاب ال marché noir، الله يعطي باباكم شي مصيبة يا الكلاب. الله يتداو ما يعاودوا، داو ما يعاودوا، لان الشناقه حشوم عليهم. عرفتي شحال من كرسي خاوي؟ شوفي انت هنا شوف شحال من كرسي خاوي صاحبي. 150 صاحبي، 150 درهم ال ticket صاحبي، انت كتحسب ب 1000 درهم. ونقول حنا كاع بغي شوف نديرو بنادم بغى يتمعش، بنادم بغى ياكل، حنا نديروها مثلا نقولوا خدا واحد 3 تيكيت بغى يتمعش، وماشي 1000 درهم اصاحبي، و 150 كيبيعوها الناس 200 درهم، 250 ودايزه 100 درهم نقولوا مسكين بغى يربح فيها. ولكن حتى 1000 درهم راه ما يمكنش. شوف الاخر بنادم ما مشاش، بنادم ما خداش. شوف شوية ديال الجمهور اللي كاين. والله الا هاد الشناقه هادو اخويا راه باز باز باز. اللي جايين يتفرجوا خصكم تعرفوا واحد الحاجة، راه ما يمكنش les tickets شحال غاليين. ترى كتلقى 2500، 3000. صافي. بقى ندخل نلعب او بزاف، تفرج في قهوة ب 10 دراهم. 10 دراهم. والله الا داكشي اللي درنا عليه، اما تفرج قهوة ولا في الدار. راه ومشكلة صاحبي كما قلت لكم، راه ماشي هي 200 درهم، 250، وبنادم شد ديك ال 150 ودوبلها ماشي في 10 ودوبلها في 20. الثمن قال صاحبي شوف بغيت تولي لاباس عليك بزاف. انا ما نكذبش اخوتي، ما نكذبش اخوتي المغاربة، راه لكم دابا انا تنبكي. انا كنبكي حتى انا، واخا ما نبكيش مباشرة تنبكي من قلبي. حيت ما عنديش انا ما ticket. نكذبش اخوتي. حنا ضاربين الحطه، لابس الحطه وما مشيوش. وكرا المشكل فين كاين هو انني انا في الرباط، يعني سلا والرباط ساهله بالزربان، وال ticket ما كايناش، ومشيت نتفرج. بغينا نحضروا حيت ما عمري صراحة عمري دخلت ال terrain مولاي عبد الله هذا جديد، عمري دخلت ليه، وبغيت ندخل صراحة نشوف ديك الاجواء كيفاش دايرة. صح ما خلاوكش 1000 درهم. انت واش مسرطين هذا؟ قول لي حاجة واحدة ما عجبتنيش، هو انه ال noir قتل الفراجه. شوف شحال ديال البلايص وخلاهم خاويين. لا. كاين عباد الله باغيين يدخلوا ما لقاوش، خلاو حتى ديك القضية. ودابا هادي واش هما اللي خاوينا ولا هادي بان لي هما اللي خاويين؟ الله اعلم. هاد اللعيبة هاد la partie هادي بانت لي خاوية بزاف، 150 3000 درهم. هذا راه بغى يولي ملياردير هذا. ما خلاو لي يتفرج، ما تفرجوا هما، ما خلاو لي يتفرج. المهم الاخوان قولوا لي كي جاكم الافتتاح، حنا نمشيو بها، نمشيو دقه دقه شوفوا الافتتاح. شكون يتفرج في الافتتاح بعد؟ ما تقولش لي كلشي شاف الافتتاح. صراحة افتتاح برافو برافو برافو. هذاك الشيء شش عجبوني بهاد اللعيبة هادي داروها، عجبوني. عجبوني. وما تنساوش الاخوان راه الشتا، الافتتاح جا مع الشتا، راه شي واحد الشتا ما شاء الله كي دايرة. يلا عطيونا، عطيونا نشوف. شي دابا التفرجه ديالنا حنايا في التلفازه راه ماشي بحال هي الناس اللي حاضرين في ال terrain. ما كنت باغي نحضر اخو، والله الا كنت باغي نحضر ساعه 1000 درهم تمنى فينا صاحبي. واو. عالم جديد نوصلوا عجبوني بهاد اللعيبات هادو بحال الشكل ديال les LED، هما كيبانوا فيهم التصاور، كيبان فيهم الرايات. لا لا لا، تخلينا من الكراطه، زعما عاقل على الكراطه. لا صاحبي تش زوام زوام، ماشي تعجبني انا بعدا عجبني. عاوتاني بنادم ما يبقاش يقارنا مع قطر. شي وحدين ناضوا، خصوصا واحد الفيديوهات ديال العرب ما بقى فيهم الحال، دينا لهم كاس العرب. والله يلاه تيقول الافتتاح عادي عادي، وهذوك الناس راه عندهم الدب الكحل، عندهم بترول اصاحبي، تقارنا على بالنا. ولكن حنا بالنسبه لنا حنا في كاس افريقيا بهذا الافتتاح هذا راه طلعنا لبرا، برا الفوق. هذا اللي عجبوني بها صراحه. في اي كرسي كيف كتشوفوا معنا تيكون هذا ال bracelet هذا كيشعل بالضوء بالليل في الافتتاح ان شاء الله، وغادي نشارك معكم مني غادي زوان زوان هاد اللعيبه هادي صراحه. هادي شفناها مع قطر ياك، ولكن راه كتعطي الملعب واحد l'effet زوين، خصوصا الاضاءه. المغربي الماضي والحاضر تبوريشه. صاحبي شوف صاحبي شحال هاد الشيخات صاحبي قناوه دق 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 وداك الشيء. شو دابا كي داير داك الشيء ناضي يا صاحبي. بلان اصاحبي، هو ال terrain بعدا كي داير. برافو برافو. انت شو حمد اموس. عالم. هذا وقتاش نظمناه؟ 2013، 2013 هذا كاس العالم للانديه، هذا ماشي كاس افريقيا، هذا كاس العالم للانديه. ودرنا لك ابطال الخير مع صفار البدايه في zone سويسي. الشتا صاحبي الشتا. صام بقى فين تفرج قبل مداير مضرب مريح يتفرج. تبارك الله تبارك الله. هاد الشات ما شاء الله تبارك الرحمن، راه ما حبساتش. بصوا كده يا جماعه، تعالوا اوريكم حاجه. شايفين كميه الامطار اللي نازله بقالها اكتر من ساعات على الملعب؟ ما دات والو، الامطار شغاله ما وقفتش، ومع ذلك ارضيه الملعب ما فيش فيها نقطه ميه راكنه او واقفه على ارض الملعب. الصرف بتاع الملعب على افضل ما يكون، ممتاز قوي ممتاز قوي ان احنا نشوف الملاعب دي موجوده في القاره الافريقيه وفي دوله عربيه اسمها المغرب. نعم انها المغرب. وراه تا راه عنكشاتهم، الشتا عنكشاتهم حتى في الافتتاح، ولكن راه تبارك الله راه شي الشتا وما كاين حتى شي قلته. حيت اخي قال لك هذا الملعب هذا هجين، كيتسمى هجين، فيه بحال قلتي فيه اصطناعي وفيه ديال بصح لحسب المعلومات البسيطه. المهم تيقولوا لي هاجين، داكشي علاش هو ما يعني داك الشتا ما كتقلتش، وعاد داري ليه المصاريف ديالو تحت، يعني داكشي مقادين ومصارعين وكيبقى terrain واحد. صراحه خصنا ندخلوا فيه، اللي عنده شي ticket دبرنا عليها، الماتش الجاي بغينا نمشيو نتفرجوا وصافي، ماشي حنايا قادين الحطه وفي الاخر ما نمشيوش نتفرجوا. ولا صاحبي ولا صاحبي راه ولا حنا شرينا تريكو جديد زعما، فهمتي؟ قالك الماتش السنه قبل ما يبدا 3-0. لا لا انا بالعالي دار انا. شوف انا حطيت لهم score exact، قلت ليه 2-0، والله الا 2-0 عطيت ال score exact وانا نجبدو لكم. انا قلت 4 تكون العماره، بان لي انا تكون العماره، تكون العماره 2-0. كاين 2-0 والله الا عطيتها 2-0، ولكن صراحه ماتش ركن عليه الضغط، افتتاح ما ماركيناش الروينه. المهم خوكم تغير وندورز لكم ال reel ديالي، هاو مغير. صافي مبقاش مغير. مبقاش مغير. زينة زينة. يعني تشوف القهوة راه كتعيش هذاك الحماس كنت حيت في الفيديو اللي فات قلت لهم انا راه ما كنمشيش نتفرج في القهوة. ناضوا ليا ملي حطيت لهم هذا ال reels، ناضوا ليا قالوا انت ما كتفرجش في القهوة، كتفرج في الدار. فجاتنا الدراري واحد العراضه هي هذه، كنا غادي نديروا واحد ال concept الاخوان، داكشي علاش شرينا التريكو انا وعادل كما كتشوفوا، كنت غادي نديروا واحد ال concept، ساعة ما صدقاتش لينا، جاو بعض اللعيبات الكاميرا، المهم بلا ما نعيشكم ديك الاجواء ديال الحزن ديالي. فداك الشيء علاش ما صدقش، فداك الشيء علاش درنا reel. واصلا كنت مغير طالع ليا الدم من قبل الماتش، طالع ليا الدم. داك الشيء علاش ال concept كان غيكون كالتالي، كنت كل فيديو غادي نبدا نحط لكم كل مرة فين نتفرج، كل ماتش ديال بحال دابا الماتش الاولاني في القهوة كنا نديروا الاجواء ديالو كيفاش لعيبات، الماتش الثاني مثلا هنايا الروينه، الماتش الثالث ويا غاله. وان شاء الله مازال الخير قدام، مازال شوف تسناو تسناو، ما غنتزاكلوش على داك الشيء. مشيت القهوة راه ماشي ديما القهوة، هما شدوا فيا قالوا لي لا علاش مشيتي للقهوة. ولكن تيبقى احسن بيت صراحة، احسن بيت كعبي كعيفي خطر، بيت واعر، بيت واعر من زاوية معاكسة. دابا حاليا احسن بيت في البطولة، قبل في البداية ديال البطولة ماشي هذا احسن بيت. عطيونا نشوف هذا احسن بيت، لان راه ما يمكنش بيت واعر. ويلي قالوا هاتوا المغرب، جوج القوم قالوا هاتوا المغرب. الحمد لله ملي قالوا علاه ربحناهم بجوج. ما عندكم ما تسال، لقاو الصاك وكيبان لي الصاك تكشاط وسالا ورجعوا ليه. شوفوا يا جماعة منتخبهم الاول جزر القمر نفس مو بقادرين يتنفسون يا اخي. قاعد اطالع المباراة يا اخي، خلهم يتنفسون عادي. يعني انا بالنسبة لي اتمنى اني ما اكون لاعب كره قدم اذا بواجه منتخب المغرب يا اخي، عادي خلهم يتنفسوا، خله يطلع بالكرة شوي. ولكن اخويا راه دابا الفرقة اللي تلعب معنا بلادنا غيرجعوا اللور ويحطوا كار على قدو، كار كار كار، وتخارى معاهم، دابز معاهم. مشكل العرب دورو عرفتي، دورو بارابورات كاملين وحاضرنا دابا حنا فهمتي، وحاضرنا اش غنديروا، اش غديروا نتوما يا المغاربة، اش غديروا؟ يا ربي السلام، ما نديروا والو، ما نديروا والو. ولا كامب نو ولا ذكاء اصطناعي، ده حقيقة، ده ملعب مولاي الامير عبد الله يا برنس في المغرب. ايه ده العظمة دي يا جماعة، ايه ده يا جماعة الملعب ده، بص فتحه السقف. يا ربي السلام، يا ربي السلام. انت لا تبعوك العرب. بداية جميلة، بداية جميلة للبطولة ما شاء الله يا اخوان على اخواننا في المغرب، بداية متكاملة حرفيا للبطولة، نشوفها من حفل الافتتاح الجميل اللي شفناه في البداية، وايضا من الملعب الاسطوري والجميل اللي يفتح النفس، ولا عن المستوى المنتخب المغربي اللي قدمه، والاهداف الاسطورية اللي شفناها في المباراة، خصوصا هدف ايوب الكعبي. اليوم بداية صراحة جميلة بطولة كأس افريقيا. ورا قلت لكم اعين برافور داير جيتنا، هايا في السلامة اخوان. السويقه عندنا هي ولات عندنا سوق واقف بحال في قطر، سوق واقف قال لك سوق داخل هذا. شكي ولات. ولكن هذا واش في بلاتي واش في الرباط؟ انا بالي والله الا دخت السوق هذا واش في الرباط ولا فين هذا؟ لا ده ماشي ديال الرباط، لا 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 لا، هذه اما ديال طنجه، ديال طنجه ولا والله ما عرفت. المهم اللي عرفت السوق واش كتبنا في les commentaires شنو هو السوق هذا، انا ما عرفتوش، ندخل سوق راسي. صافي بدينا والكان بدات 2-0 اول clean sheet. الميطه الاولى تخلات، انا بحالي بحالك تخلات الميطه الاولى، ولكن ماشي مشكل. علاش قبل ما نبداو هاد الدريري هذا تيحمقني خصوصا بالتحليل، واعر خونا، شوف خاطر معلومات ديال الكره باش نكونوا ماشي كندير ليه اشارة، ولكن الدري واعر. هذا راه ماشي page ديالو بعدا، هذا كنتفرج فيه في تيك توك، هذه ال page ماشي ديالو، ولكن خونا واعر تعجبني بزاف، تنتصنت ليه تيشرح لك بالخشيبات. ماشي مشكل، حيت كاع داكشي اللي كيطرى لينا من بعد ما كندوزو الجروبات وكنتقصاو طرا لينا دابا بخير صافي. دابا سوء الحظ ما كيتسنى والو، غير هو الرحيمين انت ما كتشيريش بحال هكاك، ما عرفتش علاش شيريتي بحال هكاك، بدلتي الضريبة ديالك. ها هو تا من رومانسيس تضرب من اول ماتش. صافي كلشي كاع داكشي اللي على بالك طرا في اول ماتش. مزيان. علينا مع هادشي اخويا سايس، ما عجبنيش كيفاش خرجتي حاني راسك. هز راسك اصاحبي، keep your heads up، انت القائد. الله يشافيك ان شاء الله، غتوج ب la Coupe d'Afrique معنا، كون هاني. الله يشافيك. شوف، ما مزيانش تشفاو في العاب تضرب، نقول لكم من دابا الدراري. وما تقولش لي عاوتاني علاش قلتي غنتوجوا ب Coupe d'Afrique، راه قلت ان شاء الله. إن شاء ربي الله. الا بغى ما إن شاء عندك ما الله، ديرش انت. داكشي اللي كاين. نديوها. وانت من اجمل هدف في ال compétition تماركا في اول ماتش. خويا ايوب، انت راه عندك اكثر من 10 ديال السيزويات في ال carrière ديالك، ياك؟ ما فهم شدوا معنا الحساب، ما شحال ضربه ديال السيزو في ال carrière ديالك. نساليك ديك اللعيبة ديال هادو راه غير جوج القمور ولا شي حاجة بحال هكا. راه رونالدو كان كيلعب ضد سان مارينو، ضد لوكسمبور، ضرب اربعة ديال السيزويات في ال carrière ديالو. ميسي ضرب نص saison. راه صعيبه، راه هذا تيبين لك ساهله. تبارك الله. انا كيبان لي وما نعرف الركراكي غادي يبدا به الماتش الجاي. كيبان لي ايوب هو اكثر attaquant mentalement واجد. هذاك ال assist ديال البيت الاول، عرفتي واحد ال feinte دارها مزراوي، حتى هي كتبان ساهله. هذيك راه ديال شي رقيقه يلاه فايق من النعاس، هابط يقصر كره في التصيصه. وتا ابراهيم ما عطلاش، مزيانه مزيانه هذه la confiance، مزيانه لابراهيم حيت ما كيلعبش في مدريد، الثقة نقصات شويه. هذا البيت هذا مزيان، اول ماتش اول بيت. مزيان. غيدخل في الاجواء. واخا دخلنا شوية ديال الشك في ال mi-temps الاولى، كنت عارف غنماركيو الصراحه، حيت كاين فرق في ال qualité، كاين فرق في جوده اللاعبين. واحد كيتريني في مدريد، واحد كيتريني في مانشستر يونايتد، راه ماشي هو واحد كيتريني في ال deuxième série ديال فرنسا جزر القمر، ماشي نفس ال rythme. راه غيلعبوا معاك 45 دقيقة بحالك بحالو، ولكن المعد البدني ديالك ماشي هو المعد البدني ديالو. deuxième mi-temps ما غاديش يقدر. داكشي اللي طرا لهم، ضربناهم بجوج ضد الفرق الكبار. احنا غنشوفوا غتكون شوية صعيبه، والمهم تكون صعيبة ولا ما صعيباش، كل ماتش وماتشو. الماتش الجاي نشوفوا واش غنديروا. peace الدراري. الماتش الجاي مع مالي، يكون خير، يكون خير، يكون خير. شوف، ما ديناش، حيدوا العين علينا، فهمت؟ حيدوا العين علينا اخوان، راه قلت لكم par rapport داري جيتكم. اخوان، تهلاو ليا في روحكم. كما كنقول لكم، اللي لقى شي ticket صيفطها لخوكم، شي ticket رخيصه، 100 درهم، 150 درهم. شوف، نتفرجوا الفوق حنا، شوف تفرجوا الفوق. قال لك صحاب 600 درهم راه فزقوا. المهم تفرج، شوف انا الفوق الاخر هاني، ماشي مشكل، ما عنديش مع ديك 600 درهم، 700. المهم ندخلوا ال terrain، نشجعوا خوتنا ونريحوا مع خوتنا وصافي. ودوك الشناقه من عجبوني، شوف داك الشناقه مزيان لباباكم، تكوسرتو. داكشي اللي بغيت لكم. دابا انت تبغي تدخل l'application تشري ب 150 درهم ولا ما كتقدرش اصاحبي، الله يعفو عنا. شي راه ماشي دابا. شوف دابا الشنق شاف ال terrain، شوف اصاحبي، في الحواله، في الخضره، الطوموبيلات، في الديار، كلشي الشناقه. راه هما اللي خارجين على البلاد الشناقه. والله اذا شي تا هو الخير. نتسناو ان شاء الله الماتش ديال مالي. ما تنساوناش لايكات، partage، اي حاجة تقدروا ديروها ديروها. الاخوان، تهلاو في روحكم، تهلاو.